عمل الكهرباء على الفحاحين. والله المستعان من جاني هذا؟ يا ولدي برد. ها؟ وين الطابور؟ لحظة يا ولد. مهند. من على دوار المنقف الغرقة الجسر تقريبا خلاص تسكر بالمرة. شوف ماي طبعا هناك مسكر يلا رديت الماي واصل للكبوت. وهذه ما شاء الله امطرنا بفضل الله ورحمته. لا اله الا الله. سيل يا جماعه ودل برد ما شاء الله. هذه السحابه قبل الخويلق 15 كيلو. اليوم الجمعة 1/3/1440 الساعة 9:15 9 نوفمبر. ما شاء الله. بين الشحية والخويل قبل الخويل 15 كيلو. عز الله غرقت. جماعة شفت السيارة قبل شوي هناك. جماعة عز الله ولا شوف هذا كبت من شد. والله يا جماعة ثلاجة قبل شوي كاملة مرت من شد. شوفوا اليوتيوب يا جماعة.
البتراء يا شباب، البتراء يا شباب راحت. ما شاء الله ما شاء الله. الآن من البتراء